السلام عليكم الاخوان. بونجور لي زامي. غدا ان شاء الله عندنا لو كينتي بلوس افانسين ريونيون 1 troisième كورس، الكورسه الثالثه في ريونيون 1 مع 3 وربع 15 15 مينوت. هذه كورس اوروبيان 51000 اورو sur une distance de 2100 متر، المسافه 2100. départ بلوتوستار طوموبيله. la corde à gauche c'est la grande piste. هنا عندنا 14 بارتون، عندنا 14 ديال لي بارتون. نمشيو نشوفو هنا لي بروميي شوفو اللي عندنا هنا دريم تو جيس avec François Lagadoc. Bon cheval, déjà troisième dernièrement sur 2700. جرى اخر كورسه في 2700، جا troisième، جرى مع خيول قويه وكان عنده فينيش زوين بزاف كما غتشوفوا هنايا. هو جرى مع دريم، جرى مع دورادو بيلو، جرى مع ايطوال كيزني. هذا عاود مزيان نحتفظوا به في لا سيليكسيون، رقم واحد نحتفظوا به في لا سيليكسيون. يسيرتو الا خرج من هذاك النيميرو بياج اللي هو رقم واحد، الا خرج منه راه غادي يكون في لاريفي. عندنا رقم جوج دورادو بيلو افيك إريك رافان. اخر كورسه ديالو ما زويناش، شوفال دو فيتاس. الكورسه الاخرى ديالو لعبناه كاملا في الكينتي في 2700، كان خارج مزيان. في الاخر ديكالا دخلوا لاكوت كوتي كورد، ما كملش لا كورس كما ينبغي. غنعاودو الفو لو ريبروندر امبيراتيفمون. الجوج غنعاودو نلعبوه، نحتفظوا به، نعطيوه لا شونس، لا دوزيام شونس ديالو، وكنظن غادي يكون في لاريفي. جو بونس كيل فورا لاريفي. رقم 3 كرومي avec Angel Popo. Cheval dans une course de rentrée, pas prête pour cette course. On abandonne. 3 ما واجدش la course. عندنا Inzo River. Le 3 pas prêt pour cette course. Le 4 Inzo River avec Yohan Le Bourgeois, 9e dernièrement. Vincent, c'est pas sa tasse de thé, mais il peut surprendre. هذا العود هذا يمكن له يفاجئ الجميع. نحتفظوا به في لا سيليكسيون. نمرة 4 نحتفظوا بها. نمرة 4 دو لا سيليكسيون. نمرة 5 فلاد ديل رونكو، شوفال ايطاليان. لوريجين ديالو راه ايطاليان. هذا جاري في السويد ديجا، في الطاليان لوتوستار سي سون سبور. نحتفظوا به avec Leo Abrivard. نحتفظوا برقم 5 في لا سيليكسيون ديالنا. on garde très haut de la sélection numéro 5. عندنا رقم 6 زيلوف avec Gabriel Gilormini، 3e في 2150 في اونغان. بروميي في هذا الباركور هذا ديال 2100 غانيون. 4e في 2875 avec Gilormini. je le vois dans les 3. رقم 6 غيكون في التيرسي غدا. on garde aussi dans la sélection. وعندنا دريم رقم 7 avec Mathieu Abrivard، 5e 3e mais 5e à Vincennes. il peut être en fin de combinaison. نحتفظوا برقم 7 ايضا في لا سيليكسيون. نمشيو هنا عندنا رقم 8 ديكو دو تيلو، شوفال غيست فيغي. هادو كيوجدوه لكورسه اخرى جايه نفوتوه ما عندناش. عندنا دانديغو دريل دي فيغي دي 4 بي افيك انطوني باريي. توكار هاد رقم 9 راه توكار. غادي نحتفظوا برقم 9 في لا سيليكسيون، وانا غنرجع لكم الرقم 9. numéro 9 dans la sélection, puisque le numéro 9 et le numéro 10 انا غنتكلم عليه.
انا غنتكلم لكم على رقم 10 ومن بعد نعاود نهضر لكم على رقم 9. هذا ريني ليغاتي رقم 10، شوفال ايطاليان، cheval de vitesse, différé des 4 pieds. Il faut faire attention au numéro 10. ردوا بالكم من رقم 10 كذلك. دونك كما قلت لكم الخوت رقم 10 ورقم 9 سون مي توكار، دو توكار. ممكن يجي فيهم شي واحد، ممكن شي واحد فيهم 9 و 10. Ce sont deux gros توكار. يقدر يجي فيهم شي واحد. رقم 11 reste ferré، numéro 11 reste ferré. on abandonne، نفوتو رقم 11 ما عندناش. عندنا رقم 12 هيدين référence avec Nicolas Bazer، deuxième sur 2850 mètres, cheval de vitesse. On garde très très haut dans la sélection. La base de la course c'est le numéro 12. رقم 12 هو الباز الكورس الخوت. وعندنا رقم 13 اللي هو كيت ايوود افيك اليكسيس برات. هذا كيجري ديفيري من لي 4 بيي. ماتنون فيري لوي اوسي ديستونسي دونك اون باس نفوتو هذا رقم 13. اي اونفان عندنا ستارو ايطالي افيك فرانك نيفار، cheval de vitesse aussi. 7e sur le parcours. ممكن يتبلاصا حتى هو ولكن صعيب عليه شويه. ممكن يجي 4e 5e رقم 14. هنا سالينا سيليكسيون الخوت. كيبان بلي ان لي شوفو اللي كاين في البريمي بوطو عندهم لا تاي دي ليون. العودان اللي في البريمي بوطو بريمير لين باردون sont les chevaux qui vont disputer l'arrivée avec le numéro 12. هذاك رقم 12 la base de la course avec le 2, le 1, le 7, le 4, le 5, le 6 et enfin le 9 et le 10 les deux tocars. يعني بعبارة أخرى الإخوة عندنا 7 الخيول اللي عندها الحق باش تنافس على لاريفي اللي هما 12 الجوج الواحد 7 4 5 و6. وبالنسبة لي توكار عندنا جوج ديال لي توكار اللي هما رقم 10 ورقم 9. انا كيبان ليا بان غدا هاد لاريفي هادي غيكونوا فيها دو توكار مي لي غرو فافوري سون سوليد. لي فافوري اللي كاينين راهم عودان مزيان. وبالنسبه لهنايا عندنا لي بلي رابيد سور لو باركور le 2 le 3 le 6 le 9 le 5 le 14 et le 4. donc on a le 2 6 9 5 4 les meilleurs chevaux في الباركور avec des chronos مزيانين. عندهم كرونو مزيانين الجوج والستة والتسعود والخمسة والربعة. هادو راه عندنا في لا سيليكسيون. هادو هما الخيول اللي قويه في الكرونو ديالها. كنظن اننا حتى لهنا سالينا لا سيليكسيون ديالنا الخوت. فوالا ميزامي ديروا لي لايك لينا لهاد الفيديو هذا الخوت. دعمونا بلي جيم ديالكم وموعدنا على الساعه 10 في البث المباشر. نوت رونديفو à 22h aujourd'hui à 22h pour le live. Je vous souhaite bonne chance. حد سعيد للجميع وإلى اللقاء.